وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني واخواتي الاعزاء، اليوم ان شاء الله هنتكلموا عن حساسية الصدر والبرد. ما هي حساسية الصدر؟ حساسية الصدر هي ضيق في مجرى التنفس، او بمعنى اخر ضيق في الشعب الهوائية، وهذا يأتي عند تقلب المناخ او تقلبات الطقس، تنتقل المواد المهيجة والمثيرة للحساسية، وتختلف أعراض هذا المرض من شخص لآخر، وهي غير معدية. الحساسية أو حساسية الصدر غير معدية، ومن أسبابها أيضا أتربة المنازل لاحتوائها على حشرة تسمى بحشرة الفراش، تدخل مع الأتربة للجهاز التنفسي، وهي من المسببات الرئيسية ومن المسببات الأولى وخاصة للنساء. العلاج وهو كالآتي: أرجو من كل واحد أو واحدة يحضر ورقة وقلم ويكتب ورايا هذا العلاج أو هذه المكونات للحساسية والسعال. الأول، العلاج عبارة عن 50 جرام لبان ذكر، 50 جرام حبة البركة، 75 جرام ينسون، 25 جرام جنزبيل، 150 جرام أوراق جوافة، 75 جرام تليو. المكونات دي كل حاجة هتكون مطحونة وتتقلب كلها كويس في بعضها، وبعد كده هناخد منها معلقة كبيرة على كوب ماء مغلي ويغطى حتى يبرد، ويفضل ان هو يحلى بالعسل، عسل النحل، عسل الحر، ويغطى حتى يبرد ثم هو يشرب وهو دافي. فهذا علاج فعال جدا لحساسية الصدر والسعال، وشكرا لاستماعكم.